5 أسرار اكتشفت بالصدفة تحت المية. غواصين كانوا بيدوروا على سفينة غارقة فاكتشفوا مدينة كاملة تحت البحر لسه شوارعها واضحة لغاية النهاردة. باحثين لقوا نهر ماشي تحت البحر بجروف وشلالات كأنه عالم تاني. في طيارة من الحرب العالمية التالتة اتلاقت سليمة كأنها لسه غرقانة امبارح. غواصة رصدت حلقات حجرية ضخمة في قاع المحيط، محدش عارف اتعملت ازاي لغاية النهاردة. السر الأخير، في كائنات بتعيش جنب فتحات بركانية تحت المية من غير أكسجين ولا حتى ضوء، ده غير كل اللي نعرفه عن الحياة. تعال أقولك على